السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا صفحتين 54 و 55 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الرابع ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا اكتيفيتي اورال جوج، يعني أنشطة الشفوية رقم 2، الأسبوع الثالث والرابع من الوحدة الثانية. لا في كولتوريل ارتستيك، الحياة الثقافية والفنية. كولتورال جايه من لا كولتور الثقافه، ارتستيك جايه من لار اللي هو الفن. الهدف ديال لوبجيكتيف دو كومونيكاسيون، الهدف ديال التواصل هو راكونتي ان ايفينمون كولتورال، انك تعرف تحكي واحد الحدث ثقافي. الحدث الثقافي اللي غنشوفو اليوم هو المعرض ديال الكتاب، معرض ديال الكتاب في الدار البيضاء. غادي تشوفوا كيفاش واحد اللي او وحده اللي زارت هذا المعرض كيفاش غادي تقدر تحكي لنا عليه. شوفوا المعرض ديال الكتاب وشوفوا الكتب اللي ممكن يحصلوا عليها الاطفال. اذا شنو نقدروا نحكيو على معرض الكتاب؟ داكشي غادي نشوفوا لا في لو ديالوغ ولا في الاسئله ديال الفهم. هنا يقول لك كو ريبريزونت البوستر، هاد البوستيره ولا هاد ليماج شنو كتمثل لينا؟ غتقول له ريبريزونت لو سالون دو ليفر، يعني هذا معرض الكتاب. هنا كو فون لي بيرسوناج، شنو كيديروا هاد الشخصيات هادو؟ مثلا هنا الاطفال شنو كيديروا؟ كيتصفحوا الكتب باش يشوفوا واش عيعجبو ولا ما يعجبوش، واش عيعجبو يشريه ولا ما غاديش يشريه. شنو غنسميوها؟ il feuille دي ليفر، فويتي، لان من كنجبدوا فوي بفوي يعني ورقه بورقه كنسميوها فويتي، يعني كيشدوا الكتاب ويديروا يوزوه ورقه ورقه. il feuille les livres، il cherche des histoires et des romans، كيقلبوا على حكايات وروايات، des histoires قصص وروايات. ils choisissent دي ليفر، لان كيبان لك بانهم هنا كيختاروا كل واحد وشحال هاز في يديه ديال الكتب اللي اختار، وغادي كيزيدوا يختاروا كتب اخرى، لان داك المعرض الكتاب كيكون فيه كتب رخيصه بزاف على الثمن ديالها الحقيقي اللي غتلقاه في المكتبات. وممكن تلاقى مع الكاتب تما ديال ديك القصه، ممكن يوقع لك تما فيها شي اوتوغراف، يعني فيها بزاف ديال الفوائد. الثمن رخيص طايح من مره، الكاتب تقدر تلاقى معه شخصيا اللي كتب داك الكتاب، ممكن يوقع لك، ممكن بزاف ديال الحوايج. واضح؟ ثم يقول لك مثلا نشوفوا هاد لو ديالوج شنو غيكون فيه، نشرحوه ومن بعد نكملوا الاسئله ديال الفهم. واضح؟ مريم n'est pas venue au club. قال لك مريم ما جاتش، n'est pas venue au club، ما جاتش للنادي. Le lendemain، الغد ليه، le lendemain الغد ليه، elle rencontre، تلاقات، يعني مريم تلاقات دريس à l'école، تلاقات دريس في المدرسة. شنو يقول لها دريس؟ قال لها دريس قال لها بونجور مريم، tu n'étais pas au club hier، ما جيتيش للنادي البارح. مريم شنو قالت له؟ j'étais au salon international de l'édition et du livre de Casablanca، أنا كنت في المعرض الدولي ديال النشر والكتاب في كازابلانكا في الدار البيضاء. قال لها ah bon et qu'as-tu fait dans ce salon؟ وشنو درتي في هذا الصالون؟ qu'as-tu fait dans ce salon؟ مريم شنو قالت له؟ j'ai assisté à des ateliers de théâtre et de dessin. قال له حضرت des ateliers اوراش ديال المسرح والرسم. شنو قال لها دريس؟ قال لها او سي اكسترا اوردينير. اكسترا اوردينير يعني غير عادي، شي حاجه غير عاديه، هذا خارق للعاده، هذا الشيء اللي درتي. او سي اكسترا اوردينير، كيقصد بها بان هذا الشيء اللي درتي رائع، سي اكسترا اوردينير. كيسكو tu as fait aussi، وشنو درتي يا اخر؟ يعني خصو يعرف شنو درتي يا اخر. قال لها، قالت له جي اشتي دي ليفر، شريت كتوبه pour me préparer au concours، باش نستعد ل كونكور، هو المسابقة، يعني المباراة. إن مباراة هي تحدي القراءة، ديفي اون ليكتور، هو تحدي القراءة، توجد راسها لتحدي القراءة. هذه واحد المسابقة كتنظمها الإمارات العربية المتحدة. خداتها هذاك لو تروفي ديال العام اللي قبل هذا، خداتو مريم امجون من المغرب. مريم امجون واحد الطفله عندها 9 سنين، هي اللي دات دات ديك الجائزه الكبرى ديال هذا تحدي القراءه. هنا دري شنو قالها؟ سي انتريسون، هذا مثير للاهتمام.
moi aussi, je compte participer. حتى أنا أيضا ناوي نشارك. Je compte participer. ناوي نشارك à ce grand événement. لهذا الحدث الكبير. Mais avant, ولكن من قبل من هذا الشيء, je dois me procurer des œuvres à lire. يعني خصني نخصص راسي بعض الكتب خصني نقراهم. واضح؟ يعني خصو تا هو يتدرب يستعد. مريم قالت له بون كوراج، يعني حظ موفق. Et rappelle-toi وتذكر que c'est une Marocaine بأن مغربية de 8 ans عندها 8 سنين فقط qui a remporté le dernier prix اللي فازت بالجائزة الأخيرة de ce concours ديال هذه المباراة، وتقريبا ردت فيها تقريبا واحد 120 مليون 120 مليون كالجائزة اللي ربحت هذه البنت هذه مريم أمجون 8 سنين. ربحت والديها 120 مليون، يعني نقدتهم بحال ولدات عندها 8 سنين نقدتهم من الفقر إذا كانوا فقراء. نعاودو نقراو هاد لو ديالوغ. قال لك مريم، نقراوه كلمة بكلمة. مريم n'est pas venue au club. يعني مريم مولفة تجي لواحد النادي، مثلا نادي ديال الرياضة ولا نادي ديال شي حاجة الشطرنج ولا au club ما جاتش. لو لوندومان الغد ليه لو لوندومان elle rencontre Driss à l'école. Bonjour Meriem, tu n'étais pas au club hier. J'étais au salon international de l'édition et du livre de Casablanca. Ah bon? Et qu'as-tu fait dans ce salon? J'ai assisté à des ateliers. Les ateliers هما الأوراش ديال العمل ديال دو تياتر. هاد لي زاتولي خاصين بالمسرح والرسم et de dessin. Oh, c'est extraordinaire. Extraordinaire ولكن كنديرو لا ليزون. C'est extraordinaire. Qu'est-ce que tu as fait aussi? J'ai acheté des livres pour me préparer au concours défi en lecture. C'est intéressant. Moi aussi, je compte participer à ce grand événement, mais avant, je dois me procurer des œuvres de la liaison, des œuvres à lire. Bon courage et rappelle-toi que c'est une Marocaine de 8 ans qui a emporté le dernier prix de ce concours. اذا هنا غتلاحظوا بان جوج الشخصيات اللي كاينه، دريس وكاينه مريم. حاولوا تحفظوا، ولد يحفظ الدور ديال دريس وبنت تحفظ، كل ولد يحفظ دور دريس، كل بنت تحفظ الدور ديال مريم، وينوضوا السبوره ملي يحفظوا يديروا هذا لو ديالوغ هذا. والاستاذ يقدر يقول لكم هذا الاول هذه مريم ني با فيني او كلوب لو لوندومان اي رونكونتر دريس ا ليكول، وانتم تبداو لو ديالوغ ديالكم. بونجور دريس شنو يقول؟ بونجور مريم، tu n'étais pas au club hier. مريم شنو تقول له؟ J'étais au salon international de l'édition et du livre de Casablanca. Ah bon? Et qu'as-tu fait dans ce salon? J'ai assisté à des ateliers de théâtre et de dessin. Oh, c'est extraordinaire. Qu'est-ce que tu as fait aussi? J'ai acheté des livres pour me préparer au concours défi en lecture. C'est intéressant. Moi aussi, je compte participer à ce grand événement. Mais avant, je dois me procurer des œuvres à lire. Bon courage et rappelle-toi que c'est une Marocaine de 8 ans qui a remporté le dernier prix de ce concours. واضح؟ يقدر يسولك الأستاذ أو الأستاذة يقول لك
combien y a-t-il de personnages dans ce dialogue شحال كاينه من شخصيه في هذا لو ديالوج في هذا الحوار شحال كاينه من شخصيه combien y a-t-il de personnages dans ce dialogue غتقول له il y a deux personnages كاينه جوج شخصيات comment s'appelle-t-il يقول لك شنو سميتهم comment s'appelle-t-il تقول له il s'appelle مريم إدريس شنو سميتهم مريم وإدريس de quoi parle-t-il على واش كيهضروا de quoi parle-t-il تقول له il parle de l'absence de مريم qui n'est pas venue au club هضروا على أن مريم غابت ما جاتش للنادي و il parle du salon international de l'édition et du livre de Casablanca كيهضروا على المعرض الدولي ديال النشر والكتاب في الدار البيضاء هنا ثم شنو يقدر يقول كي بارل دون سو ديالوج شكون كيهضر في هذا الحوار سو سون مريم ادريس كي بارل مريم وادريس اللي كيهضروا او سو تروف تيل فين كيتواجدوا واش هما دابا في معرض الكتاب لا ils se trouvent à l'école راهم في المدرسه تلاقاو فين تلاقاو في المدرسه ils sont à l'école Qui a visité le salon international de l'édition et des livres de Casablanca شكون فيهم اللي زار المعرض الدولي ديال الكتاب والنشر في الدار البيضاء تقول له سي مريم qui a visité le salon international de l'édition et des livres de Casablanca فهمتوا واضح وهكا تحاولوا تحفظوا هذا الحوار هذا وهكا كملنا لو ديالوج اللي عندنا في صفحه 54 و 55 الى اللقاء